السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نكمل الكور ديال الشيمياء على الموقع www.exomaro.com. اليوم غادي نشوفوا سيكوا سا ان اسيد ان باز. الوغ كنا كيما في البكالوريا كان كيكون عندنا واحد المحلول كنعبروا له البي اش ديالو. الا لقينا البي اش ديالو كبر من 7 كنا كنقولوا انه بازيك. ها، وإلا لقيناه كبر من 7 كنا كنقولوا انه اسيد. ولا لقينا كيساوي 7 كنا كنقولوا هنا نوتر ني نيتر. سي بيان. الوغ دابا نشوفوا حاله اخرى كيفاش نعرفوا اسيد وبازيك باستعمال قاعده ديال ارهينيوس. هذا العالم هذا ديال ارهينيوس كتبوا هنا ارهينيوس، عالم ارهينيوس. الوغ شنو قال لنا؟ قال لك هذا العالم ارهينيوس قال لك عندنا اسيد. كيفاش كنعرفوا الاسيد؟ قال لك الاسيد هو اللي كيعطينا البروتونات صافي اش بلس. كيعطينا اش بلس وهي اش 3 او بلس صافي اش بلس. صافي اش بلس راه هي اش 3 بلس. قال لك الاسيد هو اللي كيعطينا اش بلس ولا كيعطينا اش بلس هي اش 3 بلس كيعطينا البروتونات كنقولوا انه اسيد. اي لا باز فوقاش كنقولوا باز قاعده الى عطانا او اش موان، الى عطانا او اش موان او اش موان او اش موان او اش موان، ولكن كل واحد عنده الشروط ديالو. قالك الشرط الاول انه خاص هذا يكون قابل للذوبان في الماء، هذا شرط اساسي لا بالنسبه لهذا لا بالنسبه لهذا. الشرط الثاني ان هذا الاسيد هذا خاصو يكون فيه اش الهيدروجين، خاصو يكون فيه الهيدروجين. جوج شروط بالنسبه للاسيد، خاصو يكون قابل للذوبان في الماء وخاصو يكون فيه الهيدروجين. بالنسبه للبازيك اش خاصو يكون؟ خاصو يكون قابل للذوبان وخاصو يكون فيه الهيدروكسيد وهو او اش صافي. خاصو يكون فيه او اش وخاصو يكون فيه وخاصو يكون قابل للذوبان. حتى هذا الاسيد خاصو يكون قابل للذوبان وخاصو يكون فيه الهيدروجين. نشوفوا بوتيت اكزومبل باش نفهموا مزيان اكزومبل. الوغ يقدر يكون رياكسيون توتال، يقدر يكون رياكسيون ليميتي على حساب رياكسيون ديالنا بالنسبه للاسيد وباز صافي بالنسبه للارهينيوس. الوغ نعطي واحد اكزومبل HCl بلس H2O لان قلنا خاصو يكون قابل للذوبان في الماء. الوغ H2O كيساوي لنا Cl موان بلس H3 او بلس ولا H بلس راه بحال بحال. الوغ كما كنشوفوا ان هذا HCl عطانا H3 او بلس، عطانا H بلس هو هذا. الا عطا H3 او بلس اش كيتسمى هذا؟ اسيد. سي بيان. الوغ نشوفوا شي اكزومبل اخر بحال اسيد سلفيريك SO4 بلس H2O لان قلنا قبل الذوبان في الماء كيساوي لنا HSO4 موان بلس H3 او بلس. سي سامبل، الا عطانا H3 او بلس يعني انه اسيد. سي بيان. الوغ نشوفوا شي اكزومبل اخر يكون في بازيك. الوغ بحال اسيتات هو اش سي 3 سي او موان. هذا اوقات خدموا فيه بزاف التمارين بلس اش 2 لانه ماشي توتال، ماشي رياكسيون توتال. هذا رياكسيون توتال ولكن هذا ماشي رياكسيون توتال، هذا رياكسيون ليميتي. الوغ يقدر يمشي ويجي يعني او اش موان بلس سي اش 3 سي او اش. الوغ هذا كما كنشوفوا انه عطانا او اش موان ولا كيعطينا او اش موان سيتان باز، يعني هذا باز. سي بيان. الوغ نشوفوا دابا كتابه شفنا دابا بالنسبه العالم ارهينيوس قالنا انه اللي عطانا البروتون كنسميوه اسيد واللي عطانا او اش كنسميوه باز. دابا نشوفوا كتابه اخرى نحيو هاد ليكزومبل هذا ونشوفوا حاجه اخرى عاوتاني. الوغ نشوفوا عالم اخر برونشد. الوغ نشوفوا هاد برونشد اش قالنا، كتبوا هنايا برونشد
اش قالنا هذا العالم هذا سي سامبل حتى هذه قريناها في الباك. قال لك ان الاسيد شكون هو الاسيد؟ قال لك الاسيد هو اللي كيعطينا البروتون. دوني دو بروتون اش بلس صافي. والبازيك ولا باز سبو باز هكا. شكون هو الباز؟ القاعده وهي اللي كتاخذ لينا اكسي دو بروتون اش بلس. هي شوف اش كيقول لنا هذا العالم، كيقول لك ان الاسيد سي سامبلومون هو اللي كيعطينا اش بلس بحال العالم الاخر صافي. بحال بالنسبه للاسيد، ولكن بالنسبه للباز قال لك هذا كيعطينا اش بلس. قال لك لا، هذا قال لك هذا انه هو اللي كياخذ لينا اش بلس صافي. كياخذ لينا اش بلس كياخذ لينا اش بلس كنسميوه باز، واللي كيعطينا اش بلس كنسميوه اسيد. نديرو بعض ليكزومبل بحال نشوفوا بحال هاد المزدوجه هادي، مزدوجه اسيد باز، كوبل اسيد باز. كتبوها هنايا كوبل اسيد اي باز. الوغ كوبل اسيد باز هادو هما كيتحطوا بزاف د التمارين. الوغ بحال سي اش 3 سي او او اش على سي اش 3 سي او او موان. كما كنعرفوا ان سي اش 3 سي او او اش بلس اش دوزو كيعطينا سي اش 3 سي او او موان بلس اش بلس صافي. كيعطينا البروتون اش بلس هي اش 3 اش 3 او بلس. اش بلس هي اش 3 او بلس هي اش بلس. الوغ كيعطينا اش بلس، قلنا اللي كيعطينا بروتون كنسميوه اسيد. يعني هذا عطانا بروتون اش نسميوه؟ غادي نسميوه اسيد. سي بيان. كنعرفوا ان هذا رياكسيون ماشي توتال، يعني انه يقدر يعطينا هذا زائد هذا ويعطينا الاخر. يعني انه نقدروا نديروا له اش 3 سي او او موان زائد اش بلس يعطينا، لان هذا ماشي لي رياكسيون توتال، يقدر عاوتاني يتجمع هادو ويعطينا عاوتاني سي اش 3 سي او او اش صافي. قلنا ان هذا كيستهلك اش بلس، يعني انه بازيك. يعني ان هذا كيستهلك لنا اش بلس، يعني انه هذا باز. سي بيان سي بيان. الوغ نديرو اكزومبل اخر. سي بيان نديرو اكزومبل اخر باش نفهمو مزيان. الوغ بحال ان اش 4 بلس على ان ايون. هذا بالنسبه للايون. شوفوا كيفاش غنكتبوها. ايون كنعرفوا هذا انه ماشي رياكسيون توتال، يعني بحال هذا الكتاب هذا غادي يكون جوج اسهم. الوغ نشوفوا هنايا غادي يعطينا اش 3 بلس زائد اش دوزو. هنايا نسيناها اش دوزو كتعطينا ان اش 3 زائد اش بلس. قلنا انه اللي كينتج لنا اش بلس كيتسمى هذا كيتسمى اسيد، يعني هذا سيتان اسيد، هذا اسيد. الوغ الاخر ان اش 3 بلس اش بلس اش كيعطينا اش بلس وهي اش 3 بلس ان اش 4 بلس. وهذا كما كنشوفوا انه كيستهلك لنا اش بلس، يعني انه باز، يعني انه هذا سيتان باز بالنسبه لهذا القانون الثاني اللي درنا. الو سي بيان نديرو واحد الريزومي. قلنا ان الى عبرنا بي اش ديال واحد السوليسيون ولقيناه كبر من 7 يعني انه بازيك، الى لقيناه صغر من 7 يعني انه اسيد، الى لقيناه كيساوي 7 يعني انه نيوتر. الى اش كيقول لنا هذا العالم هذا، كيقول هذا العالم الاول ان ارهينيوس ان اسيد كيعطينا الاسيد هو اللي كيعطينا اش بلس
اش بلس ولا اش 3 بلس، راه بحال بحال اش بلس هو اش 3 بلس، والباز هو اللي كيعطينا او اش موان. سي بيان. جا عالم اخر شنو قال لنا؟ برونشد، قال لنا ان الاسيد هو اللي كيعطينا البروتون بحال هذاك، بحال ارهينيوس، وقال لك ان الباز هو اللي اشنو كيدير، هو اللي ياخذ لينا اش بلس، كيستهلك لنا اش بلس كما شفنا في هذا ليكزومبل. اش بلس هذا يعني انه سي تان باز، حتى هذا كياخذ لينا اش بلس يعني انه باز. هادشي اللي عندنا بالنسبه للاسيد اي بازيك. الوغ نمحيو هذا باش نديرو واحد، نمحيو باش نفهمو مزيان. الوغ بالنسبه لواحد التجربه، الوغ تصور اننا حنا عندنا الاسيد، اشنو غادي يوقع؟ هادي كنا كنقولوها ايامات البكالوريا، عندنا اسيد، واش ضفنا له الباز ديالو. الو اش غادي يوقع؟ البي اش، البي اش غادي ترتفع. صافي، عقلوا على هادي راه كتحط بزاف. الوغ الا كان اسيد وزدنا له الباز، غادي نشوفوا هادشي في التمارين، بي اش كتطلع. اي الا زدنا، الا كان عندنا الباز وزدنا الاسيد، السيد اشنو كيوقع؟ بي اش مالها كتنزل، كتنخفض البي اش ديال المحلول، كتنخفض. الوغ وبالنسبه لحاجه اخرى وهي اسباس اموفوليت. شكون هو اسباس اموفوليت؟ وهو المحلول اللي يقدر يكون اسيد، يكون في نفس الوقت اسيد، ويقدر يكون بازيك، باز اسيد وباز هو الماء. الوغ نكتبوها هنايا باش نفهمو مزيان. الوغ نكتبو، نحيو هذا، شي درنا هنايا، نكتبو هنايا اسيد الماء، et une acide espace amorpholide. espace amorpholide هو اللي يقدر يكون اسيد وباز. اكزومبل نديرو هنايا بحال مزدوجه اش 3 او بلس اش دوزو. الو كما كنعرفوا ان هذه فهاد ان اش دوزو باز. سي بيان. وبالنسبه لهاد الحاله هادي، او اش موان مع اش دوزو، كنعرفوا ان اش دوزو في هاد الحاله هادي جدا اسيد. الوغ حيت كيكون اش دوزو اسيد، يقدر يكون اسيد ويقدر بازيك، يعني كيتسمى هوموفوليت.